ندوزو لآخر تمرين في هاد لا série d'exercices في le cours de la concentration molaire. On pèse 27 grammes de saccharose. De formule عطاونا la formule ديال saccharose afin de préparer 100 ml d'une solution aqueuse de saccharose. هاد la solution سموه S1. إذن هنايا خدينا هاد 27 غرام ديال saccharose وحضرنا بها واحد la solution aqueuse. يعني فاش كيقولوا لنا une solution aqueuse راه كيعطيوني معلومه ان le solvant هنايا سي لو، وبالتالي راه هاد 27 غرام ديال السكروز فين ذوبتها، يعني شكون هو المذيب ديالي لو سولفون سي لو، وحضرنا واحد لا سوليوشن اس 1. اذا هاد لا سوليوشن اس 1 عطاوني لو فوليوم ديالو. اذا نبقى لي نحسب لا كونسونطراسيون مولير. اذا بالنسبه لا كونسونطراسيون مولير قلنا سي لا كونتيتي دو ماتيير ديفيزي بار لو فوليوم. اذا هنايا ما عنديش لا كونتيتي دو ماتيير، عندي لا ماس، وبالتالي راه خصني نستعمل يعني هاد لا فورمول، هاد لا ريلاسيون خص تكون فيها لا ماس. اذا كنعرفوا بان لا كونتيتي دو ماتيير ايت ايغال لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير، اذا فوا لو فوليوم. بالنسبه لا ماس مولير سي 27 غرام، بالنسبه لو فوليوم سي 100 مليلتر اللي كنحولوها لتر سي 0.1 لتر. وبالنسبه لا ماس مولير ديال السكروز اذا ديال سي 12H22 او 11. باش نحسبوا لا ماس مولير ديال هاد لا موليكول قلنا هي لا سوم دي ماس مولير ديال لي زاتوم مناش كتكون هاد لا موليكول. اذا هادشي اللي ما عرفش كيفاش يحسب هاد لا ماس مولير يرجع للدرس ديال لا مول لا كونتيتي دو ماتيير، لان راه واحد الدرس اللي هو لا باز ديال هادشي، يعني مهم بزاف. اذا قلنا هاد لا موليكول كتكون من 12 اتوم دو كربون، سي 12 فوا لا ماس مولير دو كربون بلس 22 فوا لا ماس مولير d'oxygène plus 11 fois la masse molaire d'hydrogène. إذا بالنسبة لا ماس مولير d'oxygène سي 12. إذا راه يعطيوكم هاد لي ماس مولير في لي دوني بلس 22 فوا لا ماس ديال، إذا هنايا 22 هنايا l'hydrogène وهنايا l'oxygène. إذا بالنسبة للهيدروجين لا ماس مولير سي 1 سي 22 فوا 1 بلس 11 فوا لا ماس مولير دوكسيجين اللي هي سي 16. اذا الا حسبتو غادي تلقاو 342 غرام بار مول. اذا هذه هي لا ماس مولير دو ساكاروز، وبالتالي كنعوض بلي فالور. اذا لا كونسونطراسيون مولير قلنا سي M c'est 27 divisé par 342 fois 0,1. إذا غادي تلقاو تقريبا سي 0,79. هي غادي تلقاو في يعني فاش غادي تحسبوا غادي تلقاو بالضبط سي 0,799. إذا اللي كنعطيو لا ماجوراسيون ديالها سي 0,79. On prélève 5 ml de solution S1 que l'on introduit dans une fiole jaugée de 100 ml afin de préparer une solution aqueuse S2. إذن هنايا شنو هي لوبيراسيون اللي درت؟ أن في الأول كان عندي واحد لا سوليوشن اللي سميتو S1 اللي حضرتو أنني خديت 27 غرام دو ساكاروز وذوبتها في الماء وعطاتني هاد S1. إذن العملية الثانية شنو درت؟ خديت 5 ملل ديال هاد لا سوليوشن. اذا هاد لا سوليوشن هذا اللي كان عندي في الاول خديت منه 5 مليلتر. هاد لا سوليوشن قلنا عنده واحد لا كونسونطراسيون سي 1 هي اللي حسبتها هنايا، ولو فوليوم ديالو هو في 1 100 مليلتر. مي انا هاد لوبيراسيون ما درتهاش على هاد لا سوليوشن كامل، لا خديت منه غير 5 مليلتر درتها في واحد لا فيول جوجي. هاد لا فيول جوجي كيكون عندها واحد لو تري دو جوج، يعني اللي كيقول لي شحال كيهز هاد يعني لا وصلت لهاد لو تري هذا راه قالوا لنا هاد لا فيول جوجي 200 مليلتر. اذا الا وصلت لهاد لو تري هذا راه لو فوليوم ديال هاد لا سوليوشن سي 100 مليلتر. اذا خديت هاد 5 مليلتر ديال هاد لا سوليوشن، وبالتالي هاد 5 مليلتر شنو غادي تكون لا كونسونطراسيون ديالها؟ هي لا كونسونطراسيون سي 1 وعندها لو فوليوم ماشي 100 مليلتر ولكن خديت غير 5 مليلتر، غادي نسميها في بريم 1.
اذا هاد لا سوليوشن فاش درتو في هاد لا فيول جوجي حضرت منه واحد لا سوليوشن S2 اللي لو فوليوم ديالو سي 100 مليلتر، يعني راني زدت الماء على هاد لا سوليوشن باش حضرت هاد لا سوليوشن S2. اذا السؤال comment s'appelle l'opération réalisée pour préparer la solution S2 بطبيعة الحال سي لا dilution. اذا هو التخفيف. 3. Exprimer puis calculer la concentration de la solution S2. اذا بالنسبه لا كونسونطراسيون باش نلقاوها كنطبقوا يعني فيما يكون عندي لا ديلوسيون راه حنا كنطبقوا داك لا ريلاسيون دو ديلوسيون c'est-à-dire la concentration initiale fois le volume initial. اذا هنا خصني نرد البال بان لو فوليوم انيسيال ماشي 100 مليلتر لان ما خديتش هاد لو فوليوم هاد لا سوليوشن كامله وخففتها، لا انا خديت منها غير 5 مليلتر، وبالتالي هنايا راه ماشي V1 مي V'1 اللي هي 5 مليلتر est égal la concentration ديال هاد لا سوليوشن S2 اللي لقيت fois le volume V2. اذا la concentration C2 est égal C1 fois V1' divisé par V2. اذا C2 est égal C1 هي اللي حسبتها لان ما كتبدلش هاد لا سوليوشن هاد 5 مليلتر اللي خديتها مع هاد لا سوليوشن راه عندها ميم كونسونطراسيون اللي في هاد لا سوليوشن هادي. اذا سي 0, هي اللي حسبت هنايا 79 فوا لو فوليوم اللي خديت اللي غادي نخفف سي 5 مليلتر، سي 5 فوا 10 على بيسونس موان 3 ديفيزي بار V2. اذا V2 هي 100 مليلتر لان بغينا واحد لا سوليوشن اللي يكون لو فوليوم ديالو 100 مليلتر. اذا سي 100 فوا 10 على بيسونس موان 3. alors C2 غادي نلقاوها سي 0,039. 4. Quelle masse de saccharose aurait-il fallu peser pour préparer directement 100 ml de solution aqueuse de saccharose de concentration molaire C2. اذا هنايا السؤال يعني شحال كان خاصني ناخذ لا ماس ديال هاد السكروز باش نحضر واحد لا سوليوشن اللي لا كونسونطراسيون ديالو هي C2. لان هنايا في هاد التمرين شنو درنا في الاول خدينا 27 غرام دو سكروز وذوبناهم في 100 مليلتر باش عطاتنا واحد لا سوليوشن اللي لا كونسونطراسيون ديالو C1. هاد لا سوليوشن خففناه يعني لوبيراسيون دو ديلوسيون درنا له التخفيف باش عطانا واحد لا كونسونطراسيون اللي هي واحد لا سوليوشن اللي لا كونسونطراسيون ديالو C2. يعني هنايا السؤال بلا ما ندوزو من هاد المرحله شحال كان خاصنا ناخذ الكتله باش نيشان يعطينا واحد لا كونسونطراسيون C2. اذا هنايا لا كونسونطراسيون C2 شنو كتساوي لا كونتيتي دو ماتيير فوا ديفيزي بار لو فوليوم. اذا لو فوليوم سي V2 سي 100 مليلتر اللي باغا نحضر. اذا هاد لا كونتيتي دو ماتيير سي لا ماس divisé par la masse molaire fois le volume. اذا هاد لا ماس ماشي هي لا ماس الاولى هي اللي كنقلبوا عليها، يعني شحال كان خاصني ناخذ باش نلقى واحد لا سوليوشن اللي لا كونسونطراسيون ديالو C2. بالتالي لانكوني ديالي المجهول سي M2 وبالتالي M2 باش نلقاها سي C2 fois M la masse molaire fois V2. اذا لا كونسونطراسيون C2 هي اللي حسبنا سي 0,039 مول فوا هاد لا ماس مولير بطبيعه الحال راه ما كتبدلش ديال سكروز سي 342 غرام بار مول فوا لو فوليوم اللي بغينا سي 0,1 لتر. اذا غادي نحسبو غادي نلقاو لا ماس اللي كان خصنا ناخذو من الاول سي 1, تقريبا 33 غرام. بالتالي راه بطبيعه الحال هاد لا ماس راه خصني نلقاها صغيره من هاد لا ماس اللي خديت في الاول. علاش؟ لان هاد لا كونسونطراسيون اللي بغيتها دابا خصها تكون صغيره من هاد لا كونسونطراسيون اللي لقيتها في الاول، وبالتالي حنا كنعرفوا بان لا كونسونطراسيون سي لا كونتيتي دو ماتيير ديفيزي بار لو فوليوم، ولا كونتيتي دو ماتيير قلنا سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير فوا لو فوليوم. بالتالي باش تكون عندي واحد لا كونسونطراسيون اللي هي صغيره خاص حتى لا ماس تكون صغيره. اذا هاد لا فالور اللي لقيت هنا خصها بطبيعه الحال تكون صغيره من 27 غرام باش يكون عندي واحد لا كونسونطراسيون اللي قل من لا كونسونطراسيون اللي لقيت في الاول.
إذن بالتالي كنكونوا سالينا هاد لا سيري ديكزارسيس. حاولوا تعاودوا هاد التمارين، خدموا تمارين اخرى، لان في هاد لي زيكزارسيس يعني راه ما فيهش شي علاقات اللي غادي تلفوا فيهم. كاين ثلاثه ديال العلاقات، كاين لا كونسونطراسيون ايتيغال ان ديفيزي بار في، كاين هاد لا ريلاسيون دو ديليسيون، كاين لو فاكتور دو ديليسيون. يعني واحد الدرس اللي بسيط بزاف.